إلي تفالك صاحبك وانت مشتاق، فقطف زهر ملاق والعمر ملحوق. قائل هذا البيت هو الشاعر محمد العبد الله القاضي من أعلام الشعر الشعبي، وله فيه القدح المعلى، وهو من مدينة عنيزة. يقال إنه طلب إليه أن ينظم في القهوة ولا يتعرض للغزل. ومطلع قصيدته: يا ما القلب كل ما التم الأشفاق. من عام الأول به دواتيس وخفوق، سنه مع الدلال يجلب بالأسواق، وعامين عند معزل الوسط ماسوق. يجاهد جنود في سواهيج الأطراق، ويكشف له أسرار كتمها بصندوق. لعن لي تذكار الأحباب واشتاق بالي، وطاف بخاطري طاري الشوق. دنيت لي من غالي البن ملاق، بالسف ناديها عن العذف منسوق. احمس 3 أيام نديمي على ساق، وريحه على جمر الغضا يفضح السوق. وياك والنية وبالك والأحراق، واصحى تصير بحمسة البن مطفوق. إلى أصفر لونه ثم بشت بالعراق، وغدت سما الياقوت يطرب لها الموق. وعطت بريح فاخر فاض حنفاق، ريحة سما العنبر بالأنفاس منشوق. دقه بنجري نسمع كل مشتاق، راع الهوى يطرب إلى طدز بخفوق. ولتزم بدلة مولع عن سنها ساق، مصبوبة مربوبة تنتقل غرنوق. خلت تفوح وراعي الكيف يشتاق، إلى طفح له جوهر صح له ذوق. أصغر قمورك كالزمرد بالأشعاق، وكبارها الطافح سما صافي الموق. زله على وضحا بها 5 ترناق، هيل ومسمار بالأسباب مسحوق. مع زعفران والشمطري إلى نساق، والعنبر الغالي على الطاق مطبوق. في الاجتماع هذا وهذا باتفاق، صبها تفيت العوق عن كل مخلوق. بفنجال صين زاهين عند الأرماق، يغضي بكرسيك كمغضاي غرنوق. إلى انطلق من ثعبة التقل شبراقه، ودم جوف النمزع منه معلوق. شربني إلى من التسلسل بالأرياق، وعليه من مصافي الورد مذلوق. راعيه سن الشارب الريد ثرياق، كاس الطرب وسرور من ذاق له ذوق. إلى أن قال: في ليه حصل لك ساعة وانت مشتاق، فاقطف زهر ملاق والعمر ملحوق.